ليلة خميس الساعة عدت 6، المكتب خلاص فضي. بتلم حاجتك عشان تمشي، وفجأة بيجيلك إيميل من مديرك: محتاجين دي ضروري الصبح. وبتبص في الملف، تلاقيه محتاج مش أقل من 3 ساعات شغل. من جواك كل حاجة بتصرخ وبتقول لأ مستحيل، بس اللي بيطلع منك هو. تمام يا فندم، حاضر. وفي اللحظة اللي بتدوس فيها سند، بتحس بغصة كده، إحساس إن الويكند بتاعك اتسرق. وهو ده بالظبط السؤال. ليه كلمة لأ تقيلة قوي كده؟ إيه اللي بيخلينا نقول حاضر وإحنا بنتحرق من جوه؟ والسؤال الأعمق يمكن: إزاي اللطف اللي هو المفروض ميزة بيتحول لسجن؟ إزاي بنوصل لمرحلة إن الناس تستبيح حدودنا وإحنا اللي مدينهم المفتاح بإيدينا؟ بص، هي المشكلة مش إنك شخص لطيف زيادة عن اللزوم زي ما ناس كتير فاكرة. لأ. لأ خالص. دي استجابة مم. متبرمجة فينا من زمان قوي، عاملة زي سوفت وير قديم كده متثبت فينا كلنا عشان يحمينا، بس للأسف صلاحيته انتهت. انتهت إزاي؟ ما بقاش مناسب للعصر اللي احنا فيه، وهو ده اللي بنحاول نفهمه هنا في بلا تلميع. ازاي نفك الشفرات دي من غير ما نكسر نفسنا؟ طيب خلينا نفكك الوجع ده. ليه بنخاف من لأ؟ أنا هقولك بصراحة، أنا بخاف لو قلت لأ اللي قدامي يزعل، يعتبرها قلة أصل. بخاف العلاقة تبوظ. بخاف يمشوا ويسيبوني لوحدي. بخاف أخسرهم، وبخاف أبقى الشخص الأناني ده اللي بيقول لأ. الخوف ده حقيقي جدا، وأصله مش عيب فيك خالص. دي آلية بقاء كلنا اتعلمناها وإحنا أطفال. وإحنا صغيرين كان جوانا صراع عنيف قوي بين حاجتين أساسيتين. الحاجة الأولى هي الحاجة للانتماء، الاتاتشمنت. إنك تكون مقبول ومحبوب. بالظبط، من أهلك، من المجموعة. ودي زمان كانت مسألة حياة أو موت حرفياً. لو اترفضت هتموت، بسيطة. أيوة. القوة التانية بقى هي الحاجة للأصالة، الأوثنتسيتي، إنك تعبر عن نفسك الحقيقية، مشاعرك، احتياجاتك، رغباتك. واللي منها طبعا إنك تقول لأ. تماماً. ده معناه إننا من وإحنا عيال بنتعلم إن الصدق مع نفسنا تمنه الوحدة، إن عشان أبقى مقبول لازم أخبي حتة مني. بالظبط كده. وللأسف في الصراع ده عند أي طفل دايماً الانتماء هو اللي بيكسب. مفيش طفل هيخاطر بالقبول عشان يبقى صريح. فبنتعلم نكبت أصالتنا، ندفن كلمة لأ دي جوه عشان نحافظ على علاقتنا بالناس بنختار القبول على حساب الصدق، وده بيفضل شغال في الخلفية معانا طول العمر. طب اللي بيسمعنا دلوقتي، كام مرة حس الإحساس ده؟ إن كلمة لأ معناها إنك هتخاطر بالعلاقة دي وهتبقى لوحدك. يا ريت لو حد حس الإحساس ده يكتب لنا في التعليقات كلمة واحدة بس: حصل. ولما بنكبر بنفضل بالبرنامج القديم ده، فبندخل في حلقة مفرغة من الاستنزاف. الموقف بيجي، حد بيطلب طلب فوق طاقتك، سلوكك بيبقى إيه؟ بتقول حاضر عشان تتجنب المواجهة. عشان أهرب من الخوف القديم ده. أيوة. فبتاخد مكسب خفي وصغير قوي، راحة مؤقتة، بتتجنب الصراع، بتحس إنك شخص خدوم. بس الثمن طويل المدى، بيبقى غالي قوي، غالي لدرجة إنك ما بتعرفش هو بدأ إمتى. غالي جدا، مش بس استياء وإرهاق وإحساس إنك مش متشاف. الثمن الأغلى هو إنك بتفقد احترامك لنفسك بالتدريج، ومع الوقت بتبدأ تكره الشخص اللي بتخدمه ده. والأسوأ إنك بتبدأ تكره نفسك لأنك حاسس بالضعف، إنك مش قادر تحميها. الاستنزاف ده مش في الوقت والمجهود بس، ده استنزاف في الروح. الموضوع معقد قوي. أنا بحس ساعات إنه زي ما يكون عندي حساسية من كلمة لأ. هو فعلا كده. تخيل الموضوع زي جهاز مناعة نفسي، بس حساسيته عالية زيادة عن اللزوم. إزاي يعني؟ الطبيعي إن جهاز المناعة يهاجم الفيروسات الحقيقية، لكن اللي بيحصل إن جهازك ده بيشوف أي احتمال لزعل أو رفض على إنه تهديد وجودي، فيروس قاتل. فبيضحي بكل خلايا الأنا وخلايا الراحة عشان يتجنب المعركة دي. بيقول تمام عشان يقضي على فيروس الزعل المحتمل ده. يعني قصدك إني أكون شخص عدواني أو هاجم الناس عشان أحمي نفسي؟ لا، ده مش أنا خالص، مش عارف أعمل كده. لا طبعا، وهو ده الفهم الغلط اللي بيخلينا محبوسين. مش جهاز مناعة بيهاجم، تخيلها بشكل تاني خالص. تخيلها زي جدار حماية، فاير وول على كمبيوتر. وظيفة الفاير وول مش إنه يهاجم، وظيفته يفلتر. بيعمل فحص سريع للطلب اللي جاي. الطلب ده منطقي؟ عندي طاقة ليه دلوقتي؟ هل ده وقته؟ بالظبط. لو الإجابة لأ، بيعمل بلوك بهدوء من غير دراما. هو مش بيكره اللي باعت الطلب، هو بس بيحمي نظام. وكلمة لأ الهادية دي هي البلوك ده.
هي فلتر مش سلاح. عارفة، أنا فاهم اللي بتقوليه، نظريا فاهمة، بس الكلام ده في الحقيقة الناس مش بتشوفها بلوك هادي، أنا عارفة. بيشوفوها قلة ذوق، قلة أصل، بيشوفوها كأنك قفلت الباب في وشهم. عارفة. الموضوع مش سهل خالص، وأنا كمان لغاية النهاردة ساعات بتلخبط وبقول حاضر في وقت المفروض أقول فيه لأ. الموضوع محتاج تدريب وصبر، لأنك مش بتحارب اللي قدامك، أنت بتحارب سنين من البرمجة جواك. طب إيه الحل طالما الموضوع بالصعوبة دي؟ نفضل نقول حاضر ونشتكي وخلاص؟ فاكر لما قلت إن التمن طويل المدى هو الاستنزاف؟ في تمن تاني أكبر يمكن مش واخدين بالنا منه، إنك بكتر ما بتقول حاضر بتعود اللي حواليك إنك متاح دايما، إنك ما عندكش حدود. صح. فلما تيجي مرة واحدة بعد سنين وتقول لأ، بيعتبروها عطل فني عندك مش حق من حقوقك. بيستغربوا، إزاي يعني لأ؟ ده مش أنتي. بالظبط، كأنك غيرت الاتفاق اللي ما بيننا مع إن ما كانش فيه اتفاق أصلا. هو مجرد تعود. تماما. عشان كده الحل مش في إنك تتعلم 10 طرق لقول لأ، دي قشور. الحل في تغيير المعتقد الداخلي عن نفسك. بدل ما تسأل أقول لأ إزاي، اسأل سؤال تاني خالص، سؤال أعمق. اللي هو إيه؟ الشخص اللي أنا عايز أكونه، الشخص اللي بيحترم وقته ونفسه وطاقته، كان هيوافق على الطلب ده؟ يعني أنقل التركيز من السلوك نفسه للهوية اللي ورا السلوك، من الفعل للشخص. تماماً. لما بتفكر بالطريقة دي الموضوع ما بيبقاش معركة، بيبقى قرار داخلي عشان تكون متسق مع نفسك. بس لازم تعرف إن التغيير ده له تمن. تمن إيه تاني؟ لما هتبدأ ترسم حدودك في ناس هتزعل، أكيد. ناس كانت مستفيدة من عدم وجود حدود هتحس إنك اتغيرت للأسوأ. هتحس بوحدة شوية في الأول، هتحس بذنب وإحراج. دي أعراض انسحاب طبيعية جدا، ده تمن استعادة نظام التشغيل بتاعك. يعني لازم استحمل وجع على المدى القصير عشان نرتاح على المدى الطويل. هو مش وجعة قد ما هو عدم راحة، زي أول مرة تروح الجيم، كل عضلاتك بتوجعك وبتحس إنك مش عايز تروح تاني، بس لو كملت بتبني قوة جديدة. قوة احترامك لنفسك. وعشان كده جرب لمدة 24 ساعة بس. قبل ما توافق على أي حاجة مش ضرورية، خد ثانيتين تفكير بس، ثانيتين. مش لازم تقول لأ، بس فكر في سؤال الهوية ده. الشخص اللي بحترمه جوايا كان هيقول حاضر دلوقتي؟ وشاركنا بالسطر واحد عن اللحظة اللي كنت هترجع فيها للعادة القديمة تاني. مجرد لحظة التفكير دي لوحدها انتصار. أوكي، خلينا نرجع للموقف الأصلي عشان نطبق. مديرك يوم الخميس الساعة 6 طلب شغل ياخد 3 ساعات ومحتاجه الصبح. تمام. المونولوج الداخلي القديم الأوتوماتيكي كان إيه؟ يا نهار أبيض، الويكند ضاع، بس لو قلت لأ هيقول مش متعاون، هيأثر على تقييمي، خلاص أمري لله. وطبعا بقعد أتحسر على نفسي. حلو، ده السوفت وير القديم. المونولوج الداخلي الجديد بقى بعد الثانيتين تفكير هيكون عامل إزاي؟ ممكن يكون تمام، ده طلب مش في وقته، أنا من حقي أفصل. الشخص اللي بيحترم وقته وحياته هيتصرف إزاي، مش هيحرق نفسه عشان يرضي حد. ممتاز. هنا بقى مش محتاج تقول لأ مش هعمله وتعمل خناقة. ممكن تقول جملة بسيطة وهادية وواضحة جدا. زي إيه؟ زي تمام يا فندم، اطلعت عليه. دي هتكون أول حاجة أبدأ فيها يوم الأحد الصبح أول ما أوصل المكتب. الله، الجملة دي قوية، فيها هدوء وثقة كده. قوية جدا. ليه؟ هي مش رفض مباشر، هي وضع للحدود الزمنية. انت ما بتتهربش، انت بتنظم. الجملة دي مهنية وهادية وبتحترم الطرفين، وبترمي الكرة في ملعبه بهدوء. بالظبط. هو ساعتها ممكن يعمل ايه؟ ممكن يكتشف انه فعلا ممكن يستنى اليوم الأحد، أو ممكن يقولك لأ محتاجه ضروري، وساعتها ممكن تتفاوضوا. تمام، عشان ألحق أخلصه هحتاج أجل تاسك كذا. لكن الأهم إنك ما بقيتش الاختيار الأوتوماتيكي السهل، أنت حطيت لنفسك قيمة. فهمت. لو الحلقة دي فكرتك في حد معين محتاج يسمعها ابعتهوله، أو لو عندك سؤال أو موقف عايزنا نتكلم فيه ممكن تكتبه لنا. الفكرة في الآخر مش إننا نكون أنانيين أو قليلين الذوق. اللطف الحقيقي مش معناه إنك تمحي نفسك. الفكرة إننا نكون صادقين مع نفسنا الأول وبعدين مع الناس. الصدق ده هو أعلى درجات الاحترام. وده يوصلنا للسؤال الأخير اللي محتاجين نسيبه مع نفسنا. كل مرة بتقول حاضر وانت من جواك بتقول لأ، انت بتخون مين أكتر؟ الشخص اللي قدامك ولا نفسك؟ سلام.